السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو نشرح فيه طريقة تغيير زيت الجير في السيارة. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. في البداية نشغل السيارة ونحرك الجير في كل الوضعيات من P إلى R إلى N إلى D إلى 2 و L، وكذلك نرجع بنفس الخطوات إلى P وننتظر في كل خطوة حوالي ثانيتين، والهدف أن الزيت الموجود داخل الجير يختلط حتى ينزل بالرواسب اللي موجودة فيه عند تفريغ الزيت. أسفل جسم الجير في عندنا غطاء خاص بالجير في عليه طبة لتفريغ الزيت. لازم نفرق بين الطبة الخاصة بتفريغ زيت المحرك وزيت الجير. نختار الطبة الصحيحة والمكان الصحيح، وننظف المكان من أي أتربة عالقة فيها، ونستخدم مفتاح ألين كي مقاس 10 لفك الطبة وتفريغ الزيت. وظيفة زيت الجير هو نقل الحركة داخل أجزاء الجير بين بعضها البعض من خلال ضغط الزيت، وأيضا يقوم الزيت بتليين وتسهيل حركة الأجزاء اللي موجودة داخل الجير. بعد تفريغ الزيت نفك الحاوية الخاصة بالجير حتى ننظفها من أي رواسب موجودة في الداخل. في عندنا حوالي 15 برغي نفكهم وننزل الحاوية. يجب تغيير زيت الجير كل حوالي 25,000 كيلومتر من الاستخدام أو كل سنتين. عدم تغيير الزيت راح يؤدي إلى فقدان الزيت للخصائص اللي موجودة فيها، وبالتالي راح يكون في مشكلة في ضغط الزيت داخل منظومة الجير، وهذا راح يظهر على شكل نتعة أو ضعف في عزم السيارة أو مشاكل أخرى، بالإضافة إلى أن الزيت راح يفقد خاصية التليين، وبالتالي راح يؤدي إلى تآكل الأجزاء والكلاتشات الموجودة في الداخل، وهذا راح يؤدي إلى تقصير العمر الافتراضي الخاص بالجير. باستخدام المفك نعطي دفعة صغيرة حتى نفصل حاوية الزيت عن جسم الجير، وقبل هذا ننتبه أن نخلي برغيين من الطرف الآخر يكونون مرخي حتى يمسك حاوية الزيت من أنه يطيح على الأرض مع الزيت المتبقي. في حال إذا ما تم تغيير زيت الجير لمدة طويلة، فالأفضل أن ما نغير الزيت ونخليه على حاله، لأن في أحوال نادرة تغيير الزيت في مثل هذه الحالة راح يؤدي إلى انهيار الجير. في عندنا 3 براغي تثبت فلتر الزيت، نفكهم وننزل الفلتر.
في عندنا 2 مغناطيس تجمع الرواسب المعدنية، وبنلاحظ أن الرواسب عندنا بكمية معقولة. نستخدم البنزين في تنظيف حاوية الزيت من الرواسب اللي موجودة فيها. في عندنا جاسكت على أطراف حاوية الزيت، الأفضل أن نغيرها في كل مرة نفك فيه الحاوية، لكن إذا كان الجاسكت في حالة طرية ممكن أن نستخدمه أكثر من مرة، بشرط أن ننتبه على أي تسريبات تظهر فيما بعد. نرفع المغناطيسين من أماكنهم وننظفهم بقطعة قماش. نرجع المغناطيسات إلى أماكنها بشكل صحيح حتى ما تلامس أي أجزاء داخل الجير. ننظف الفلتر من الرواسب اللي عليها بالبنزين. لما نعبي الزيت ننتبه على أن ما تكون الكمية أكبر من المطلوب، لأن هذا الشيء راح يؤدي إلى ظهور مشاكل مثل النتعة القوية عند نقل الغيارات أو مشاكل أخرى، لأن الكمية الزائدة تسبب ضغط زائد داخل الجير. بعد التنظيف نركب الفلتر وحاوية الزيت بنفس الطريقة اللي فكينا فيها، ونشد البراغي بعزم خفيف. نستخدم زيت الجير بنفس المواصفات اللي مذكورة في دليل الصيانة، وتكون من شركة معروفة، وبنفس الكمية المحددة في الدليل. أنا عندي المطلوب حوالي 2.5 لتر من الزيت عند إعادة تعبئة زيت الجير. جسم الجير يحتوي على كمية حوالي 5 إلى 6 لتر من الزيت. عند تفريغ الزيت من الأسفل ينزل عندنا حوالي 2.5 لتر، وكذلك عند التعبئة بنعبي بنفس الكمية، وهذا يعني أن في كمية أخرى من الزيت تكون موجودة داخل الجير ما تنزل معانا. وحتى نجدد كامل الزيت ممكن أن نكرر خطوات تفريغ وتعبئة الزيت مرتين، بمعنى أن نعيد تفريغ وتعبئة الزيت مرة أخرى بنفس الخطوات بعد حوالي 3 أيام أو أسبوع من استخدام السيارة. وبهذه الطريقة بنكون غيرنا معظم الزيت اللي موجود داخل الجير. نشغل السيارة ونحرك الجير في كل الوضعيات. بعدها نقيس مستوى الزيت، إذا كان في نقص ممكن نضيف كمية مناسبة. في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب،
وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.